السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد في نهار جديد. المهم في هذا النهار اليوم ان شاء الله بحول الله جبتكم واحد الهاتف اللي جديد ايكريك 9 هو كما كتشوفوا هنايا ايكريك 9 2019 اخوتي ديالي. هذا التليفون هذا مزيون بزاف اخوتي، الكاميرا ديالو مزيونه صراحه، غنفتحوه ان شاء الله نوريكم كيخدم وكيفاش التصوير ديالو مزيون بزاف اخوتي صراحه. كيجيو فيه يعني ساج فونيس شي حاجه مزيونه، شي حاجه دوريجين ديالو. غنخليكم ان شاء الله تكتشفوا شني داخل هاد العلبه هادي. صراحه فيه المعلومات كاملين والكاميرا ديالو مزيونه بزاف. شفت على الاشهارات باقي يعني ما جربتوش، نتمنى الله نجربوه يكون مزيون بزاف اخوتي. وين على الاعجاب ديالكم تبارك الله عليكم، بارطاجيو معنا هذا الفيديو، خليكم مع هذا الريفيو يكون خفيف ظريف مزيون بزاف تبارك الله عليكم اخوتي. خليكم مع هذا الفتح هذه العلبه هادي اكتشفوا شنو في الداخل ديالها.
المهم اخوتي خواتاتي كما شفتوا من بعد ما فتحنا العلبه د هذا الهاتف هذا، من بعد غنشعلوه دابا، غنعملوا له كارطه وكارت ميموار. ها هي فين هي، هما فين هما، نعملوا له غنجربوا التصوير ديالو، عنده بصمه من اللور هو، وفيه الكولورات مزيونين. فهمتوني اخوتي، صراحه نجربوا هاد الشيء ديالو. خصنا نفتحوا هادي، فيه بوشيطه ديالو هي فين هي، شوها في المسائل الخاصه كامله ديالو، مزيون بزاف اخوتي والله. نحيدو له هاد اخوتي. نشبرو دابا، غنعمل له كارطه وكارت ميموار ديالو. هنايا كتكون له كارطه وكارت ميموار، فين هما هنايا، نسيت تسوهم تما نعدلو. اخوتي نعدلو له. هنا عندكم البيس الاولى والثانيه. المهم الاخوان نعملو الكارطه الاولى، فين هي، هنايا الاولى هي فين هي. هنا نعملو الكارت ميموار ديالنا، يعني بهذا الشكل هذا. هنا ندخلوهم في الهاتف ديالنا بالشكل هذا. بعد ما دخلنا الكراتي ديالنا دابا غنشعلو الهاتف. بسم الله. نتسناو اخوتي يشعل. كما كتشوفوا الاخوان من بعد ما شعل الهاتف ديالنا، يعني فيه الصراحه مميزات بزاف. هانت الكاميرا ديالو، شوف الكاميرا القدام، شوها هانت كتبان كلير. شوف كيفاش كتبان. هانت لا كاميرا عنده، هانت اش كتشوفوني ولا لا؟ كتبان مزيونه بزاف اخوتي، كلير الكاميرا ديال مزيون. لكن هنايا كاين هنا فيديو عاود، هانت شوف فيديو تا هو كيبان مزيون. هانت مزيون بزاف اخوتي، فوتوز ديالو مزيونين تا هما. هانت شوف فوتوز ديالو، هانت شوف اش كيبان كلير. ايوا هذا هو الهاتف الجديد اخوتي. كنتمنى هذا الشرح ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بلايك واشتراك في القناه، وشكرا لكم بزاف بزاف. الا بارطاجيو هذا الفيديو. تحياتي لكم اينما كنتم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.